حنا ملي كنكونوا في لقاء الاحرار ما كنقولوش كل شيء زوين. زيد. في لقاء الاحرار، وهذه هي الحقيقه، كيكون التواصل. زيد. كيكون النقاش الجاد والمسؤول. ربحنا المعركة. اش من معركة اللي المعركة ديال انه تسجل القفطان المغربي. كيكون الانصات للراي والراي الاخر والراي المختلف. سلم على هذاك اللي صيفطك، سلم عليه. اللي بغى عجبو الحال مزيان، اللي ما عجبوش يفوي مدينة اكادير. بغيت لك عين علي مومن، بغيت لك العادر وعين القادوس. لان بالراي المختلف هو باش غادي نبنيو مغرب الغد تحت القيادة الرشيدة ديال صاحب الجلاله. قيادة نسائية وتحية نضالية. هذه هي الوسيلة الوحيدة في هذه البلاد اللي قدر تدبر على راسك بها. هي خصك تكون حسراف وتكون كتمسح الكابا لهاد المسؤولين اللي عايشين معاهم في هذه البلاد. يعني هاد الاحزاب الاخوان بصفة عامة، ما نقولوش يا اخنوش ولا هاد الحزب ديال الحمامة ولا، بصفة عامة الاخوان كل واحد عنده كيبو ديالو، كل واحد عنده كيبو ديالو الاخوان. ولكن اخنوش الاخوان اجاب الاخوان ملعبيه صحاح، ومن ضمن هاد الملعبيه فاطمة خير الاخوان، ممثلة المحبوبة اللي كنا كنشوفوها في الشاشة ولينا كنشوفوه كتطلع وتمثل على المغاربة من اجل هذيك اللقمة د العيش اللي كتوصلها بالفضل ديال عزيز اخنوش. راه حنا كنعرفوا التزكية، لا بغيتي تشبر من شي حزب راه من طبيعة الحال خصك يكون هو كيستافد منك، ولكن بالفضل ديال عزيز اخنوش فاطمة خير خدات التزكية وترشحات ونجحات وجالسه كتدبر على راسها. ولكن من طبيعة الحال راه خصها دير الخدمة ديالها اللي هي جات عليها الاخوان. خوتي العزاز، والله العظيم ما هادشي اللي كنشوفوه كيضر في الخاطر، ولكن ما بيدنا حيله الاخوان، ما بيدنا حيله، ما بيدنا حيله الاخوان. والله العظيم حنا كنتفرجوا كيما قادر نديرو حتى شي حاجة. احزاب كيدابزوا بيناتهم من اجل هذيك الكعكه اللي هما كينهبوها. احزاب كيدابزوا، وخير مثال حنا كنشوفوا الاخوان يعني البطل الاخوان ديال الافلام السي عبد الاله بن كيران. ولكن هاد الناس هادو والله العظيم ما بغاو شي واحد الحاجة يدخلوها الراس ديالو بان الشعب المغربي راه وعى شوية، راه ما بقاش هذاك المواطن اللي عاجي وهذا راه هو عيتيقك، وخصوصا هذوك الناس اللي كيتكلموا بقى الله بقى الرسول، راه كلشي كيعرف يقول قال الله قال الرسول. راه على درتي خطبه في جوجل، راه من طبيعة الحال اللي درتي خطبه الاخوان في جوجل راه من طبيعة الحال راه هي تطلع لك وتقراها وتحفظها وتطلع تقراها علي، تطلع تقراها علينا. حنا كنشوفوا النشرة ديال الاخبار كيفاش كتقرا، النشرة ديال الاخبار كتقرا مجرد الاخوان دفتر وكتقرا بصفحة بصفحة. وراه هذاك الشيء اللي حنا وصلناه مع هاد الناس هادو، حسبي الله ونعم الوكيل. يعني في اي واحد الاخوان تسولت له نفسه يعني تاجر بالمأساة ديال خوه المواطن. خوتي العزاز راه اصلا ما بقى ما يتخبى في هاد ما بقى ما يتخبى على الاخوان، والله العظيم ما بقى ما يتخبى، وراه حتى شي واحد ما يقدر يكذب علينا. يعني الانسان راه حنا عارفين شنو كاين في الجميلة، عارفين بان واحد كيجي ولا كيترشح على واحد الدائرة من طبيعة الحال راه هو طالب منك تصوت عليه باش يدبر على راسو. لا نقدر نقولوا حسبي الله ونعم الوكيل. وانتخابات هي جاية، انتخابات جاية، هي جاية. كنتمناو بنادم يوعى شوية، راه ما عاد تغير حتى شي حاجة، حتى شي حاجة ما عاد تغير شي حاجة في هاد البلاد من غير سيدنا يتدخل ويوقف هاد المهزلة ديال هاد المسرحيات اللي كيوقعوا في هاد البلاد. خوتي العزاز، نكتفيو بهذا القدر هذا، وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى في هذا النهار المبارك ربي يفرج علينا ويفرج على جميع الأمة الإسلامية. دائما شعارنا واحد: الله، الوطن، الملك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.